السلام عليكم واهلا بكم طلبة وطالبات الصف الاول الاعدادي في فيديو جديد من فيديوهات قناة بوابة العلوم. النهاردة باذن الله مع بعض يا سنة اولى هنحل امتحان محافظة الدقهلية. يلا بينا نبتدي. طبعا الاسئلة الموجودة في الامتحان من المتوقع ان هي تكون موجودة في امتحان الترم الاول عام 2024. السؤال الاول معانا الف، اختر اجابة الصحيحة مما بين قوسين. تعالوا بينا نشوف العبارة رقم واحد. قطعة من الصخر كتلتها 28 جرام وكثافتها 2.8 جرام لكل سنتي مكعب، فإن كثافة 280 جرام من نفس الصخر بتساوي نقط. أنا دلوقتي عندي قطعة من الصخر وأنا عرفت كثافتها. طب كثافة بقى نفس قطعة الصخر دي بس كتلتها أكبر. طبعا احنا عارفين ان في قاعدة بتقول انه الكثافة بتكون ثابتة، يعني معنى كده انه الكثافة هي ان الكثافة هتكون 2.8. هي دي الإجابة. أما بقى رقم 2، بيتكون جزيء الغاز الخامل من نقط. طبعا الغاز الخامل بيتكون جزيئه من ذرة واحدة. أما العبارة 3، الطاقة الكيميائية بيمكن تخزينها في نقط. طبعا بنقدر نخزنها في بطارية السيارة. أما بقى العبارة 4 واللي بعدها الأخيرة، بتتميز الحشرات بوجود عدد نقط من الأرجل المفصلية. طبعا الحشرات بيكون عندها 6 أرجل مفصلية، العنكبوتيات بيكون عندها 8 أرجل. وممكن نقولهم بطريقة تانية إنه الحشرات عندها 3 أزواج، وإن العنكبوتيات عندها 4 أزواج من الأرجل المفصلية. أما بقى به في السؤال الأول، فهو عبارة عن ضع علامة صح أمام العبارة صحيح وخطأ أمام العبارة خاطئ. تعالوا بينا يلا نشوف. بيتفق كل من المغنيسيوم وعدده الذري 12 والكلور وعدده الذري 17. طبعا بيتفقوا في عدد الإلكترونات الموجودة في مستوى الطاقة ال. تعالوا بينا كده نعمل توزيع إلكتروني بسيط للمغنيسيوم. وطبعا التوزيع الإلكتروني أول مستوى طاقة اللي هو K هيكون فيه 2، والمستوى بعده L هيكون فيه 8، وطبعا المستوى اللي بعده هيكون فيه 2. ده توزيع إلكتروني للمغنيسيوم. أما بقى الكلور، فالتوزيع الإلكتروني الخاص بيه هيكون كالآتي: المستوى هيكون فيه 2، المستوى هيكون فيه 8، بعد كده المستوى هيكون فيه 7. كده بالشكل ده نكون عملنا التوزيع الإلكتروني. وهل هم بيتفقوا في عدد الإلكترونات الموجودة في مستوى الطاقة اللي هو مستوى الطاقة التاني؟ طبعا إجابة هتكون صواب أو صح. فعلا هما الاتنين بيتفقوا في عدد الإلكترونات الموجودة في مستوى الطاقة أما بقى العبارة رقم 2، الأكسجين عنصر غازي نشط بتتكون جزيئاته من ذرة واحدة. طبعا العبارة دي هتكون عبارة خطأ، لأن الأكسجين بتتكون جزيئاته من ذرتين. أما بقى العبارة 3، بتتسبب شبكات التليفون المحمول في حدوث تلوث ضوضائي. طبعا العبارة دي خطأ، لأنه شبكات التليفون المحمول بتسبب تلوث مغناطيسي. أما بقى العبارة رقم 4، بتعتبر هجرة الطيور سلوكا مكتسبا. طبعا هجرة الطيور ده سلوك غريزي، يعني هما بيعملوه بالغريزة الطبيعية. فالعبارة دي هتكون خطأ. كده نكون انتهينا من حل ب في السؤال الأول. تعالوا بينا بقى ننتقل لج. جيم بعنوان علل. لا تنتقل حرارة الشمس إلينا عن طريق التوصيل أو الحمل. ليه الحرارة بتاعة الشمس مش بتوصل لينا بطريقة التوصيل أو بطريقة الحمل؟ طبعا الإجابة هتكون لأن هناك فرق شاسع بين الشمس والأرض. هي دي الإجابة، هو ده التعليل. كده نكون انتهينا من حل السؤال الأول. تعالوا بينا بقى ننتقل للسؤال التاني في الامتحان. ألف، أكمل العبارات الآتية بما يناسبها من كلمات. بتعتبر نقط المصدر الرئيسي لمعظم الطاقات على سطح الأرض. طبعا المصدر الرئيسي للطاقات هي الشمس. تحور الأطراف الأمامية في الحوت إلى نقط. طبعا الأطراف الأمامية في الحوت في الدلافين بتتحول لمجاديف أو بتتحور لمجاديف. تعالوا بينا يلا نكتب كده النقط. نكتب الإجابة. وذلك لأداء وظيفة طبعا العوم في الماء. أما بقى رقم 3، وحدة قياس الشغل نقط. طبعا وحدة القياس هي الجول.
كده نكون انتهينا من حل ألف. تعالوا بينا بقى ننتقل لب في السؤال التاني، وب بعنوان اكتب المصطلح العلمي الدال على كل عبارة من العبارات التالية. تعالوا بينا نشوف العبارات. أحد حالات المادة بتتميز بوجود مسافات بينية شبه منعدمة، وقوة تماسك جزيئية أكبر ما يمكن. طبعا الإجابة هتكون إنه الحالة اللي بتتميز بوجود مسافات بينية شبه منعدمة وقوة التماسك جزيئية أكبر ما يمكن هي الحالة الصلبة. أما بقى رقم 2، مقدار الطاقة اللي بيكتسبها أو بيفقدها الإلكترون لكي ينتقل من مستوى طاقة لمستوى آخر، ده طبعا بنقول عليه الكم أو الكوانتم. أما بقى العبارة رقم 3، أبسط صورة نقية للمادة لا يمكن تحليلها إلى ما هو أبسط منها بالطرق الكيميائية البسيطة. طبعا أبسط صورة هو العنصر. أما بقى العبارة 4 والأخيرة، نباتات لا زهرية بتتكون بذورها داخل مخاريط وليس داخل أغلفة ثمرية. طبعا النباتات دي احنا بنقول عليها نباتات معرض البذور. كده نكون انتهينا من حل ب. دلوقتي بقى ننتقل لجيم. جيم بعنوان احسب وزن جسم بتصبح طاقة وضعه 120 جول عند رفع 10 متر لأعلى. طبعا هو هنا في المسألة طالب مني ان انا احسب الوزن، يبقى انا مطلوب مني اجيب الوزن. طب ايه المعطيات اللي مديهاني؟ هو مديني طاقة الوضع ومديني الارتفاع. طب انا طالما عندي طاقة الوضع وعندي الارتفاع وطالب مني وزن الجسم، يبقى كده انا محتاجة اكتب قانون طاقة الوضع. تعالوا بينا نكتب كده قانون طاقة الوضع. طبعا طاقة الوضع بتساوي وزن الجسم في الارتفاع. طب انا دلوقتي عندي طاقة الوضع، عندي الارتفاع، لكن ما عنديش الوزن، يبقى انا كده محتاجة اجيب الوزن. يبقى الوزن هيساوي طاقة الوضع على الارتفاع. يعني الوزن او وزن الجسم هيكون عبارة عن طاقة الوضع 120 جول على الارتفاع اللي هو 10 متر. طبعا الصفر هيتم مع صفر، و12 على الواحد هي 12، يعني وزن الجسم كده 12. وطبعا وحدة القياس نيوتن، وحدة قياس الوزن. كده نكون انتهينا من حل السؤال التاني، وتعالوا بينا يلا ننتقل للسؤال اللي بعده، السؤال التالت. ألف في السؤال التالت طالب مني أدرس الأشكال طبعا الشكل اللي قدامي جايب لي رأس طائر، وطبعا الرأس دي موضح فيها شكل المنقار، وبيسألني ما نوع الغذاء اللي بيناسب منقار هذا الطائر. طبعا الغذاء اللي يناسب منقاره هو اللحوم. طبعا ده لأنه المنقار حد قوي معقوف. ما الشكل المتوقع لأرجل هذا الطائر؟ طبعا رجله هتكون عاملة ازاي؟ طبعا هنقول ان بها 4 أصابع، 3 أمامية، وإصبع خلفي لإحكام القبض على الفريسة. أما بقى الشكل اللي بعده فهو عبارة عن كائن. الكائن ده طبعا وحيد الخلية، والكائن ده هيكون هو البراميسيوم. وطبعا بيتحرك الكائن ده بواسطة نقط، طبعا بيتحرك بواسطة الأهداب. أما بقى رقم 3 فهو عبارة عن عنصرين. عنصر فيه منه ذرة واحدة، والعنصر التاني فيه منه 3 ذرات. بيقولي بيمثل الشكل ده جزيء ايه؟ هل المية ولا النشادر ولا كلوريد الهيدروجين؟ طبعا الإجابة الصحيحة انه بيمثل النشادر، لأن النشادر هي اللي بتكون عبارة عن 3 ذرات من الهيدروجين وذرة نيتروجين واحدة. اما بقى الشكل الرابع والاخير معانا، هل يبذل هذا الشخص شغل ولماذا؟ طبعا احنا شايفين ان الشخص ده بيدفع حائط، الحائط ثابت مكانه، ما حصلش تحرك للحائط، الحائط ما اتحركش. يبقى هل يبذل هذا الشخص شغل؟ طبعا اجابة هتكون لا.
طب ليه؟ ايه التعليل او لماذا؟ لان الازاحة المقطوعة صفر، الحائط ما اتحركش من مكانه، يبقى لان الازاحة المقطوعة صفر. هي دي الإجابة أو هو ده إجابة السؤال. كده نكون انتهينا من حل ألف في السؤال الثالث. دلوقتي بقى هننتقل لب، وب عبارة عن نستخرج الكلمة أو العبارة غير المناسبة ونكتب اللي بيربط ما بين باقي الكلمات. تعالوا بينا نشوف المجموعة رقم 1: فلين، جليد، زيت، مسمار، حديد. طبعا الكلمة غير المناسبة هي مسمار، حديد. طب ايه اللي بيربط ما بين باقي الكلمات؟ طبعا اللي بيربط ما بينها ان هي مواد تطفو فوق سطح الماء. اما بقى رقم 2: الدايونيا، الفول، حمول الماء، الدروسيرة. طبعا الحاجة المختلفة او غير المناسبة فيهم هتكون هي الفول. طب ايه اللي بيربط ما بين باقي الحاجات؟ ان هي طبعا الاجابة هتكون نباتات مفترسة، نباتات اكلة للحشرات. اما بقى الطاقة الميكانيكية، الطاقة الكيميائية، طاقة الوضع، طاقة الحركة. طبعا الحاجة المختلفة الطاقة الكيميائية، لان الطاقة الميكانيكية بتكون عبارة عن طاقة الوضع زائد طاقة الحركة. اما بقى العبارة 4: محلول السكر في الماء، الكبريت، الخشب، النحاس. طبعا الحاجة المختلفة فيهم هتكون هي النحاس. طبعا ده لانها مواد رديئة التوصيل للكهرباء. كده نكون انتهينا من حل ب، وتعالوا بينا بقى ننتقل لجيم. جيم عبارة عن في تجربة لتعيين كثافة النحاس، تم غمر قطعة من النحاس كتلتها 88 جرام. أنا كده عندي كتلة النحاس في مخبار مدرج به 100 سنتي مكعب من الماء، فارتفع سطح الماء إلى 110 سنتي مكعب. احسب كثافة النحاس. أنا مطلوب هنا مني في المسألة إن أنا أعرف كثافة النحاس. عشان أحسب الكثافة لازم أعرف القانون الخاص بيها، وطبعا الكثافة بتساوي الكتلة على الحجم. طب انا عندي هنا في المسألة هو اداني الكتلة لكن ما ادانيش الحجم الخاص بالنحاس، فانا ازاي اجيب الحجم الخاص بالنحاس؟ الطريقة هتكون اننا هنحسب من خلال المخبار المدرج. طبعا اول حاجة هنكتب كده حجم النحاس يساوي حجم الماء وبه النحاس ناقص حجم الماء. طبعا حجم الماء اما بقى فيه النحاس ارتفع ل110، يعني معنى كده انه هنكتب هنا 110 ناقص حجم الماء اللي هو اصلا كان في البداية 100 سنتي مكعب، هنكتب ال100 هنا. طبعا 110 ناقص 100 فهيطلع 10، وطبعا وحدة قياس الحجم بتكون سنتي مكعب. كده احنا جبنا حجم النحاس، ناقص بقى اننا نطبق القانون ونكتب كثافة النحاس بتساوي. طبعا الكتلة هو مدهاني في المسألة 88، يعني هنقول 88 طبعا على حجم النحاس اللي انا قدرت اجيبه من خلال اني طرحت حجم الماء من حجم الماء والنحاس معا، وطبعا طلع حجم النحاس 10. وطبعا كده 88 على 10 هتطلع 8.8 وطبعا وحدة قياس الكثافة هتكون جرام لكل سنتي مكعب. كده بالشكل ده احنا نكون انتهينا من حل المسألة وانتهينا من حل السؤال الثالث. تعالوا بينا بقى ننتقل للسؤال الرابع والأخير، واللي بيقول ألف بتحتوي ذرة أحد العناصر على 19 بروتون. عندي 19 بروتون، يعني معنى كده إنه عدد الذري 19 وعدد الإلكترونات 19 وعددها الكتلي 39. أول حاجة عايزني أحسب العدد الذري، طبعا هيطلع 19. وعدد النيترونات عايزني احسبه، يبقى 39 اللي هو العدد الكتلي ناقص عدد البروتونات 19، يعني هيساوي 20. عايزني اوضح بالرسم التخطيطي التوزيع الالكتروني لذرة هذا العنصر. تعالوا بينا يلا
نرسم مستويات الطاقة، واحنا عارفين ان عدد الالكترونات 19. طبعا ده مستوى الطاقة K L M، ونبتدي نوزع 2 8 8 و1، لانه طبعا عدد الالكترونات 19 او العدد الذري 19. وطبعا مستوى الطاقة الأخير ده هيكون اسمه N. تعالوا بينا بقى نرسم الجزء الخاص بشحنات الذرة. طبعا عندي فوق هنا كده اللي بيكون موجب هو طبعا البروتونات واللي عددها 19، واللي بتكون متعادلة الشحنة بتكون النيوترونات وعددها 20. كده بالشكل ده أكون عملت التوزيع الإلكتروني الخاص بالذرة. تعالوا بينا بقى ننتقل لب، وطالب مني اكتب الرموز الكيميائية للحديد. وطبعا حديد Fe، والكالسيوم طبعا Ca، والنحاس طبعا Cu. اما بقى الارجون فهو عبارة عن ال Ar. كده نكون انتهينا من حل ب. تعالوا بينا بقى ننتقل لجيم، وجيم بعنوان ماذا يحدث إذا لم يهاجر طائر السمان شتاء من المناطق الباردة للمناطق الدافئة. عدم إتمام عملية التكاثر. هو أصلا طائر السمان بيطير أو بيهاجر من المناطق الباردة للمناطق الدافية عشان تتم عملية التكاثر، لكن لو مطرش يبقى عملية التكاثر مش هتتم. رقم 2، اللي هيحصل أو ماذا يحدث إذا تلامست قطعة معدنية درجة حرارتها 70 درجة مع قطعة أخرى درجة حرارتها 30 درجة. اللي هيحصل هو انه بتنتقل الحرارة من الجسم الاعلى الى الجسم الاقل حتى تتساوى درجتي حرارتهما. هو ده اللي هيحصل لو تلامست القطعتين من المعدن اللي فيهم واحدة درجة حرارتها 70 والتانية 30. اما بقى العبارة 3 والاخيرة، ماذا يحدث اذا تركت المنشآت الحديدية بدون طلاء. طبعا سوف يحدث لها تآكل وصدأ.